خوتي، تحياتي لكم. اليوم جبت لكم اخر ما كاين في صلاة التراويح. هذا امام كيصلي بالناس، فرجوا. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلاة واعره. ها انت شوف، لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. ها انت شوف، مكونيكتي، كيبان لي واقيلا دير شي live في تيك توك. وتخيلوا دابا ينسى يقول لي مكبس وشير ال live ضحك عليه. الناس كيتسناو فيه واقفين مساكن، كاين اللي عيا، كاين اللي واقف مسكين بنادم كبير، كاين اللي واقف بزز وبارك ما كيسعبو، كيتسنى كيستراح عاد كيبدا يقرا الايه. الساعة راه مكونيكتي. ها انت ضربوا لي على المايك، كيقرا من عينه. كثير بزاف وحق الله. يلا خوتي، اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تبارطاجيو، والمهم ابونيش تابونا عندي فضلا وليس امر. تحياتي لكم. ديروا abonner.